هذه المجهودات، هذه المجهودات تاع l'équipe نتاعنا كامل، هذه ماشي مجهودات نتاعي انا، نتاع الطاقم كامل اللي راهو معايا. وصلنا ان نديروا انتاج نتاع سيارة كيما هذه، سيارة BAIC BJ 40 اللي راهي مسوقه عالميا. BJ 40 en version automatique، production locale، ب main d'œuvre algérienne، داروا لهم formation théorique. اللي نشكر هذا la main d'œuvre تاعنا، نشكر هذا الشباب، سواء مهندسين، سواء دكاتره، والله سواء تقنيين سامين، والله عمال بسطاء في المصنع نتاعنا اللي قدروا بالامكانيات نتاعهم. Formation، je dis bien une formation، ils ont subi une formation théorique، mais la pratique داروها على هاد السيارات هذو. الحمد لله، راكم تشوفوا في الانتاج تاعها. حتى الاجانب نهار كي جاوا داروا inspection قالوا لنا مستحيل انكم هذه خدمتوها بالايدي نتاعكم بدون الحضور تاعنا. قلنا لهم احنا رانا حبينا نشوفوا les capacités تاعنا وين يقدروا يوصلوا. انتم قلتوا لنا باللي لازم دائما نبقوا عندنا تبعية ليكم، وفي بسبب هذا الامر هذا اللي قالوا لنا on vous félicite et on peut vous donner l'autorisation de faire la dénomination تاعكم. هذا السر هذا اللي نقوله لكم، كي شافونا باللي عندنا la compétence هذه قال لك là vous pouvez représenter la marque ب un autre nom، وحنا ماناش خايفين. عطاونا باش نديروا بايك بلادي، le BB كما سمينا احنا bébé، يعني وكانها الطفل الصغير نتاع الجزائر، المنتوج الطفل الصغير صبي هذا وين زاد مولود عندنا، مولود درك نبداو نترباو معاه ونكبروا فيه ونطوروا فيه ان شاء الله. اللي on va pas s'arrêter لهنا عند هذا le point هذا، on va aller très loin. حنا كما سبق وقلت لكم، ان شاء الله الاشغال راهي ماشية على قدم وساق باش نزيدوا l'extension، la chaîne de soudage et la chaîne de peinture. Mais ما ننساش نطلب من الجهات المختصة في هذا المجال هذا باش يمكنونا في اسرع وقت ممكن من الاعفاءات الضريبية والجبائيه نتاع باش يسمحوا لنا بادخال المصنع اللي ان شاء الله نستاليوه bientôt، اللي راح يدخل في تركيب السياره، اللي راح يدخل في الهيكل، هيكل السياره، سواء التلحيم، سواء صناعة الحديد نتاعو اللي راح ان شاء الله يصنعها لنا مصنع الحجار. رانا في مشاورات ومناقشات معاهم، سواء في الطلاء نتاعو اللي رايحين هما يرافقونا لمدة سنة بالمهندسين ودكاترة الدولة نتاعهم هنا في الجزائر. On peut dire que نقدروا نقولوا حلم ونقدروا نقولوا راح يكون حقيقة ان نوصلوا في le taux d'intégration تاعنا، pourquoi pas 60% اذا كانت la carrosserie تخدم لهنا.